ايش بيه؟ شكو شبيك؟ جاهز حتى يهينك وين تاريخك؟ ولو تبني لك تاريخ. يلا على اساس شلونك؟ لك بابا انت اكبر انجاز تاريخي لك صار قبل شهر، فلا تسوي لروحك نادي تاريخي. المفروض اخاف مني؟ اخاف منك؟ تريدني اخاف منك وانا عندي افضل لاعب بتاريخ كرة القدم ليونيل ميسي؟ ايش يريد يسوي لك؟ هو عجوز عمره 38 سنة ويلعب ويا عاهات. يا ويلك من هذا العجوز اذا حطك براسه، راح يشرشحك على قولتهم، وانت تدري بهذا الشيء كل الزين. لا مستحيل يسويها، ليه بيناتنا خبز وملح. لا خبز وملح ولا شيء، اساسا اللي شافه منكم ميسي من كان وياكم مو قليل، وهذا هو الوقت المناسب حتى يرد بيه عليكم وعلى جمهوركم الجاهل. بس دقيقة، انت ليش محسس انه تقدر تفوز عليه؟ لك بابا اذا طلعت ماكل خمسة احمد ربك. خلينا نشوف. سمعتوا اخبار انتقال ويليامز لبرشلونة؟ وسمعتوا اخبار تصالح كومان ويا لابورتا؟ كل هاي الاخبار تقدرون تشوفوها بتطبيق واحد وبضغطة زر، رابط التحميل موجود بال bio.